نقول عرفات. حرب بالعيد. كان مراد بطش. مراد عبد الوهاب. حميد باشا. باشا. جلالي سمي. تستابلمون محمد الفقيه. رئيس السربي جاز حرق الله يرحمه. طلعتنا بزاف. Tout le bonheur du monde. وطات الحباب. ما سرقتش. J'ai sacrifié un petit peu de ma vie de famille. والله ما je pense pas نحتليش، ما نحتليش حتى حاجة. ال trophée اللي ديناه في 95. كأس الجمهورية 95. الذكرى تاع صعود خويا. Le jour اللي خسرنا la finale مع l'USMA. إقصاء نصف نهائي كأس العرب. C'est طاجين زيتون. كسكس. ننفعل بالخف. Je suis calme de nature. ما كاش اللي ما نحب نشد عليه حقد ولا ما. Je suis rassembleur. Des fois ننفعل هكذا. Je m'investis trop.